منين جينا الحمد لله حتى حنا عندنا الفيديوهات وكيفاش لقينا الحالة راه شفناها ومتبعين الوضع. الا كنتي كتعرف اسماء ناس وانت اللي متستر عليهم، انا حنا كسلطه ما عمرنا خليني خليني نكمل معك، راه ما يمكنش وانت قدمتي اتهام مباشر. وخليني نقول لك، انا نشرح لك علاش قلت هذا، جاوبني ما عنديش اشكال. انا باش تقول لي كاينين في املكيس الفيلات، انا نهار تلقاني عارفه خويا في العلم ديالي ان شي شكون اللي كيقيل كيتقاتل مع الابار، شحال من حاجة كتشوفوها ما تتهضروش عليها. شكون اللي كيخرج برجليه يهدم هذوك ويردم دوك الابار ويدير المساطير؟ ما ثبت السي رشيد، سواء انا ولا رجال السلطة اللي معايا، انني شفت شي بير وخليته تحفر. خصك تعرفها هذه وديرها في الدماغ ديالك، ونهار تثبت العكس انا متفقه ناخذ العقاب ديالي، لا انا ولا l'équipe اللي معايا. ولكن انت قدام الناس كاملين في المجلس تتقولها وتتعاودها. جيب لنا خويا اللائحة هاد الابار وانت حنا نديرو اللازم، او لا سير قدمها للنيابه العامة. راه من الحق ديالك كمواطن، اما كعضو راه عندك بزاف د الامور ممكن ديرها، وسير دير القانون ديالك الله يعطيك الستر. ما قال لك حد سكت عليها، بالعكس انا الا ما شفت شي حاجة ما يمكنليش ندخل فيها، ونهار كنشوفها كندخل فيها وكنقول لك عندي محاضر ديالي وعندي احصائيات وكاينين الناس، وما ثبت شي مرة التورط ديالنا في هذه الامور. انت الا كنتي كتشوفها وتتخليها راه كتعتبر متواطئ في نظر القانون. انا ما عمرك دقيتي عليا عيطتي، شحال من مرة عيطتي على شي حاجة في ساعتها كتقال، في ساعتها ولا ماشي في ساعتها؟ ملي كتعيط كتقول كاين شي اشكال، عمري ما جاوبتك، عمرك ما عيطتي على مخالفات ما دخلناش فيها السي رشيد؟ واش عمرك عيطتي على شي مخالفة ما دخلناش فيها؟ ولكن باش تقول بانكم كتستروا كديروا راه ما نقبلهاش نهائيا السي رشيد. الإحاطة إيمان. والاحاطة، وشوف نقول لك، والاحاطة علمية راه ماشي هي هذا السيد الرئيس. شوف السيد الرئيس، انا راني كنهضر معاك وكنبغي الامور. السيد الرئيس الله يعزك، السيد القانون ديالك. السيد الرئيس الله يعزك، وملزوم وكلامي كيتسجل واللي سي رشيد، سي رشيد. الناس. سي رشيد. سيد الرئيس خليني نجاوب الله يخليك. وهي بلاتي، وهي بلاتي، وهي بلاتي، حنا ما بغيناش هاد السجال هكا بهاد الخطابات. لا هي بلاتي، هي بلاتي، هي بلاتي. دار الإحاطة علمان، لا لا شوف شوف الإحاطة، لا لا بلاتي، الإحاطة علمان. انا راه هي عندي واحد الحاجة مكتب. تصحح. يا سيد الرئيس، انا عندي المكتب ديالي وعندنا رؤساء ديالنا الحمد لله الباب ديالهم مفتوح. اللي عنده شي اشكال كيتعلق بالسلطة مرحبا به، اللي ما تيقبلش يجي عند هذا الباب راه كاين الباب ديال الولاية مفتوح. نهار يثبت التورط ديال شي شخص راه ياخذ الحق ديالو. ولكن باش نكونوا جالسين في دوره، انا ما كنبغيش ندخل في هذه الامور هذه ويتم اتهام هكا السلطة المحلية امام الملأ ويسحب لك غنسكت، ما نسكتش عليها السي رشيد، لانني ما عمري تواطأت. حاليا شوف، حاليا راه لقيت الماء تيتباع في الناخيل الجنوبي الشمالي، حتى واحد ما عمرو دوا عليه، حتى واحد ما عمرو دوا عليه. الوحيدة اللي كانت عندها الشجاعة تدخل فيها هي انا. من بعد ال congé بنهار دخلت في بير، والبارح مشيت وقفت بير، وفي العشية كاين بير، وغدا يكون بير. انا ما تنقولش للناس لانني كندخل غادي نحبس المخالفات، المخالفين ديما تيكونوا العيب والعار الا شفتها وتسترت عليها. وانا الحمد لله عندي من الشجاعة ما يكفي انني ندخل في اي مخالفة كما بغيت نكون ديالها. لا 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 لا، الرئيس هذا كلام جنائي، خليني الله يخليك. سير المحكمة، سير المحكمة. عادة الإحاطة علما، وراه هذه اللي معروف على مستوى نادي سكابو هي. لا لا. واش بغيتونا نسيرو نحضروا ونخرجوا؟ لا وهي لا، واش بغيت تسنتنا؟ السي راسي وهي تسنتنا، وهي تسنتنا، وهي تسنتنا، هي تسنتنا باش ينكمل. السلطة اللي جابيه سيدنا. السي رشيد، لا بغيتي تسنتوا لنا دروكا ولا هي تسنتوا لنا، هي تسنتوا لنا، هي تسنتوا، الله يرضي عليك، والله باش نكونوا نخدموا.